بغيتي بريوش صراحه تشربي به اتاي او القهوه، تبعي معايا هذا الفيديو من الاول حتى الاخير. ما غاديش تندمي الا جربتي هذه الوصفه في حياتك، ما غاديش تندمي وغتشربي بها اتاي ولا القهوه او توجديه للضيوف ديالك. عندك مناسبه، عندك عراضه، غتوجديه بيضه وحيده بدون زبده بدون حليب، سهل واقتصادي. ومن الاهم في هذه الوصفه بدون دلك، بريوش الملعقه، بريوش الشهده او بريوش الملعقه. تبعي معايا الفيديو من الاول حتى الاخير، خلي لي التعليقات والدعيوات وبارطاجيو الوصفه مع الاحباب والاصدقاء ديالكم باش تعم الفائده على الجميع. بسم الله، نبداو على بركه الله. في هذه الوصفه غادي نحتاجوا نص كاس ديال السكر سنيده، ممكن ديروا كاس اللي بغى الحلاوه اكثر. وغادي نحتاجوا 4 الكؤوس ديال الماء اللي كيكون دافي، 4 الكؤوس ديال الماء اللي كيكون دافي. غادي نحتاجوا بيضه واحده، غادي ناخذوا البياض نديرو في العجينه والصفر غادي نخليوه للتزيين. ملعقه كبيره ديال خميره الخبز. وهنا السر ديال هاد البريوش ولا هاد الشهده هو 2 معالق كبار ديال الخل اللي كيعطيهم واحد يعني واحد الرطوبيه، كيجي قطني وزوين بزاف. ملعقه كبيره ديال الحليب بودره، و2 اكياس ديال السكر الفاني من السم السكر الفاني. غادي نخلطو بهاد المغرفه خشبيه، وغادي نبقاو نضيفو الدقيق بالكاس ونخلطو بطبيعه الحال. هنا غادي نزيدو كيس ديال خميره الحلويات، وغادي نخلط قريصه الملح اللي ما نساوهاش، ونص كاس ديال الزيت غادي نبقى نديرو بالتدريج. هذا هو السر في هذا البريوش. الا بغيتوه يطلع لكم قطني ومثل الشهده صراحه تبعوا معايا الفيديو. المهم غادي نبقاو نجمعوه بهذا المغرف خشبيه، وداك الزيت كنديروه بالتدريج كيف ما موضح لكم. هنا عجنت البريوش ديالي غير بالملعقه حتى جمعته. هذا هو القوام ديالو. صدقوني راه واحد البريوش اللي ما تندموش الا جربتوه. صافي هنا كندير يدي وكنحاول نجمع العجينه ديالي وكنوريكم القوام ديالها كيفاش داير. بالنسبه للدقيق 10 الكؤوس ديال الدقيق الابيض باش جمعتها. صافي غادي نغطي عليها ونخليها تختمر حتى يضعف الحجم ديالها. هنا العجينه ديالي بعد ما خمرت غادي ندوز. انا درت غير هاد المقلات، هادو 2 مقلات هكا، وحده كبيره وحده صغيره. دهنتهم بالزيت ورشتهم بشويه الدقيق واخا هكاك انا ما كيلصقوش عندي. وهنا العجينه خمرات وضعف الحجم ديالها تبارك الله ما شاء الله. كنوريكم يعني القوام ديالها واخا ما مدلوكاش واخا شو تبارك الله ما شاء الله. صافي هنا كنحتاجو يعني شويه ديال الزيت كنحطوه نديروه في يدينا ونقطعوا العجينه ديالنا هكا كويرات صغيره. هنا الكويرات على حسب الرغبه ديالكم واش تكبروا ولا تصغروا. المهم تبارك الله ما شاء الله هاد البريوش درت به 3 وصراحه جاو زوينين. صافي انا كنقلب دوك الكريسات او دوك الكويرات وكنبسطهم هكا بالاصابع. انا احتاجيت هاد شوكولاط الدهن وغادي ندير في وسطو كيجي. واللي ما عندوش هاد الشوكولاط ممكن يدير الشوكولاط مربعات، الشوكولاط العادي الاسود. المهم هنا كندير واحد نص ملعقه بهذا الشكل وكنساعد راسي ب2 ملعقات صغار. صافي غادي نستمر بنفس الطريقه حتى نكمل ونولي نقرصهم بهذا الشكل. ضروري ما تسدوا عليهم مزيان وتغلقوهم باش داك الشوكولا ما تخرج لكمش في المرحله الطهي وتحرق لكم. المهم ضروري متقرصوهم مزيان من التحت وتحطوه في المقله بكل سهوله. انا صراحه درت غير هاد المقالي هكا. غادي نحطهم حتى كيخمروا بطبيعه الحال. انا غادي نكمل حتى المقله الاخرى ونخليهم يخمروا كيضعف الحجم ديالهم بطبيعه الحال. هنا العجينه اللي بقات لي درتها على شكل هكا يعني كيف ما شفتوا معايا واحد الحربول اللي هو هكا، وعمرته حتى هو بالشوكولاط ولويتها وحطيتها في هذا القالب هكا طويل.
وغادي نخليهم يخمروا ونرجعوا باش نزينوهم باش ما بغيتو. نكملوا صراحه فيهم المكونات والمقادير. هنا داك الصفار بيضاء زدت عليه قرصه ديال قهوه سريعه الذوبان وقطرات ديال الخل، وهاد الصفار بيضاء راه كيكفيكم لهاد البريوش كامل باش تدهنوا، يعني ما غتزيدوا لا بيضه اخرى لا حتى شي حاجه. هنا عندي رقيق كاوكاو اللي بغيتو، هنا اللوز او تزينوهم حتى يطيبوا، المهم هادشي دابا كيبقى لكم اختياري. شوفوا هذوك الفراغات راه منين غادي يطيبوا تبارك الله ويدخلوا للفران ويتنفخوا راه ما غاديش يبقاو فراغات. يعني هنا ردوا بالكم غير بشويه، ما تضغطوش على الشتاء باش ما تهودولهمش هذيك الخميره ويجيوكم يعني كيف ما كنقولوا ملوكين وما يجيوش خامرين باش المنظر ديالهم زوين. يعني حاولوا الشتاء تحطوها وتدوزوا. صافي انا غادي ندهن البريوش ديالي بهذا الشكل. صراحه هاد الوصفه صدقوني غير جربوها وردوا عليا راكم ما غاديش تندموا ان شاء الله. صافي هنا الفران ديالي راه كيسخن كيف ما قلت لكم، طيبوهم على عافيه مهيله بزاف بزاف. صدقوني راه عافيه مهيله هي اللي كتلعب دور في البريوش. انا هذه اللي ما شركتهاش معكم درتها يعني شكل طويل. غادي ندهنها بالعسل ونرشها بالشوكولا. صافي هنايا البريوش ديالي وجد بهذه الطريقه. هذا هو البريوش ديالنا وجاد كيطلع بهذه الطريقه. انا دهنته بشويه د العسل ولا دهنوه بالكونفيتير ولا اللي بغيتو. بالنسبه للطياب الاهم في الوصفه ضروري ما تخليوها يعني طيب على عافيه مهيله بزاف بزاف بحال اللي راكم كطيبوا الكيك. انا صراحه طيبته في فران الغاز وطابع على عافيه مهيله، وغادي نوريكم القوام ديالو بطبيعه الحال. نتمنى تبارطاجيو الفيديو مع الاحباب والاصدقاء ديالكم، وانا من كل قلبي الا بارطاجيتوه يعني غادي يحمر لكم الوجه. والا درتوه بطبيعه الحال خليو لي التعليقات ديالكم اللي كتفرحني وكتعجبني وكتخليني نعطيكم احسن ما عندي. وبطبيعه الحال غادي نقسم لكم وغادي نوريكم كيفاش جاي القوام ديال البريوش ديالي. بسم الله، شوفوا تبارك الله. وغادي نوريكم حتى من التحت كيفاش محمر وغزال. هانتوما شو التحميره كيفاش داير. صراحه شوفوا تبارك الله. ضروري ما نقسم ليكم ونوريكم من الداخل كيفاش جاي. شوف تبارك الله ديك الشوكولا. قولوا لي واش ما غاديش تجربوا بحال هاد البريوش خفيف قطني هكا. شوف تبارك الله صراحه كيستحق تجربوه. شوف تبارك الله كيفاش جاي. نتمنى من كل قلبي تبارطاجيو هذا الفيديو وتجربوا الوصفه وتخليو لي التعليقات ديالكم الدعيوات ديالكم. وما بقى لي هنا غير نقدم لكم هذه الوصفه بالصحه ان شاء الله.